انا عمو صابر. وانا دانو. تفضل تفضل عمو صابر، تفضل. تفضلوا تفضلوا. هي تعال يا دانو، تعال ادخل ادخل. دانو. نعم. اسمع، هلا نفاجئها لدودو، نعطيها ايه مهلبية. هدية يا عمو صابر. هدية هدية. يلا يلا تعال، يلا يلا يا دانو، يلا امشي. هي دودو. مرحبا عمو صابر. كل عام وانتم بخير يا دودو، كل عام وانتم بخير. مرحبا دانو. دودو، انا وعمو صابر اشترينا لك هدية كبيرة. شكرا شكرا، تفضل اقعد يا دانو. خدي كمان هذه. شكرا، تفضل تفضل. او هنا. اقعد دانو اقعد. حالكم؟ العيد فرحة، يا سلام، أجمل. كل عام وانتم بخير. واو كعك العيد. والله. واو مظبطة كمان. طيب. بجنن بجنن. واو ايه اشتريناها عشان رحنا صلينا صلاة العيد واجينا. واو اشتركم عمو صابر. طب تعيدتوا ولا لسه؟ شو تعيدنا؟ بقول لك لسه ما لحقناش. ايه انتوا صاروا معيدينك. صاروا معي 10. 10 منك تعيدينا يا دودو. دانو. نعم. صار معها 10 بتقول لي. طيب انا وياك بناخذ 5 5 عمو صابر. دودو بس انا دائما بروح على الجامع، برجع من الجامع بسوي هيك وهذا بنلبس جديد وبعيدونا، وانا ما في ليش؟ طب ليش بيسووا عيد؟ ليش بيسووا لنا عيد؟ لانه احنا هذا اول شيء، هذا العيد ايش اسمه؟ العيد الفطر. ايوه عيد الفطر. الفطر، ليش اسمه عيد الفطر؟ لا بلملموا فطريات عن الارض وبصيروا ياكلوها. اسمع اسمع غلط بتحكي، اسمع. بعرف فطر ما احنا مشروم. صايمين صح شهر كامل بنصوم شهر رمضان. شهر رمضان؟ وينه؟ بنصوم فيه صح؟ مين هو؟ شهر رمضان. رمضان بنصوم، ما جاش رمضان. دانو صح احنا بنصوم بشهر رمضان. رمضان مش هون رمضان. ها شايفه مش هون رمضان. جننتوني. المهم هذا تذكرت. ايش؟ نسيت. طيب شهر رمضان. هذا الشهر بنضلنا نصوم. هي هدية لإلك يا دودو. طيب بعرف خلص شكرا. وبعدها هاي لإلك دودو، هاي لإلك. عم صبر خلص. المهم بالعيد بس لإلك يا دودو، لا تضلك تعطيها، خلص لإلك هاي، ما بدناش اياك ترجعيها. طيب هاي هدية عشان العيد. شكرا كثير شكرا. هذا العيد اسمه عيد الفطر، ليه؟ لأنه بنفطر بعدين لأنه بنفطر فيه احنا بعد ما بنكون صايمين الشهر هذا كلياته. بتذكر. عشان هيك اسمه عيد الفطر. بنكون صايمين، بيكون رمضان، بعدين بيجي عيد. وين؟ شايف؟ مسافر عيد، امتى بده يجي عيد؟ والله اشتقت له صاحبي عيد. وانا كمان يا عم صابر. صح؟ وكان يلعب معانا منانير هيك. عمو صابر هذا عيد، عيد، عيد الفطر اسمه، العيد اللي بنعيد فيه. عيد الفطر. ايوه اللي بيجي بعد بعد العيد. بيجي بعد رمضان. بعد رمضان. طيب يا دودو عن جد انه منيح اللي قلتي لي، يعني بيجي عيد الفطر بعد رمضان عشان نفطر، بنصير نفطر. واو. يلا اسمعي دودو. نعم. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. انا بدي اروح اعيد على باقي اصدقائي. لا لا انا اقول لك كل عام وانتم بخير. كل عام وانت بخير دودو. طب خذوني معاكم. على وين؟ عيد على اصدقائنا. طب تعطيني الهدية؟ طب ما انت جبت لي اياها ليلي. صح جبت لي اياها ليلي. طيب ماشي. طيب تعطيني كعكه؟ بعطيك كعكه. كعكه العيد هاي. كعكه العيد. واو انت سويتيها يا دودو؟ والله. واو. اسمعي انا. خذ لك واحدة يا دانو. تفضل دانو. واو دودو. نعم. كل عام وانتم بخير. وانت بخير. مش من هاي الثانية يا دودو. طب يلا يلا نروح. ايه دودو بينفع اخذ كمان وحدة؟ دودو. خذ. مش من هاي يا دودو، من الثانية يا دودو. طيب دودو بدي الثانية. خذ يا دانو. خذ يا دانو ثانية، خذ خذ خذ. ايه دودو. نعم. بينفع اخذ كمان وحدة؟ طيب عم صابر كيف بدك تاكلهم كلهم؟ باكلهم في طريق. عم صابر خذهم كلهم. بالضبط خذ كل الصحن. انا خذ كل الصحن. واو هات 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 دانو. لا هاي لإلي. دانو هات بقول لك. لا إلي. بقول لك حاجات تاخذوا كلها كل الصحن. الدنيا عيد. انت شو العب معك انت؟ خلص كونوا شاطرين. ايوه عم صابر كله. انا واحدة اخذت انت كله، انت طماع. صح صح انها حكت لي ما لا خلص باخذ بس واحدة عشان انا شاطر. انا اكلتها وانت لسه. كل عام وانت بخير دودو. وانت بخير. بحبك كثير. وانا كمان. بدي اشيلك كل عيد عشان اعطيك هدية وتعطيني كعكة. ماشي يلا العيد فرحة، يا سلام أجمل فرحة، يا سلام. تعال يا دودو. يلا يلا كل عام وانت بخير. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. ها هذا الوقت. زمان ما رحتوا على الحلاق انتوا. ها جيت انا احلق لكم، انا عمو صابر الحلاق، بعرف احلق كثير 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 منيح. يلا شغل. بروم بروم بروم. ما انا بتشتغلش. بروم بروم بروم. ايه يلا. بروم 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 بروم. ايوه قصة يلا. احلى يا حلا، احلى يا حلا، احلى يا حلا، احلى يا حلا. واو وعلا. احلى يا حلا. امي حكت لي إيه انت حلاق قبلي، انت حلاق منيح. امي حكت لي انه لازم لا قبل العيد دائما احلق واظبط حالي واكون حلو. هلا بحلق كمان. احلى يا حلا، احلى يا حلا. ابو صابر. مرحبا. احلى يا حلا. ابو صابر. احلى يا ايش يا دودو، ايش في؟ ايش بتسوي؟ انا بحلق. تحلق؟ ايش بتحلق؟ بحلق للعشب. عيد العشب العالمي. عن جد؟ لازم اظبطه هيك عشان لازم ولبسه جديد وبحلق له شعراته وبكره بالهاي. اوه هذا هيك بيسوي؟ ولا بحلق هذا كله، هذا شوف شوفي. شوف. احلق يا حلا، احلق يا حلا، احلق يا حلا. بتسوي؟ ابعد دودو ابعدي. بقول لك ايش بتسوي؟ احلق يا حلا. يا دودو ايش ضلك تلحق وراي انت؟ بقول لك بحلق، بقول لك. بدي اساعدك انا. ايش تساعديني؟ هيك بجن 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 بجن؟ لا انت بتعرفيش. لا بتعلم. انا الحلاق، اكبر حلاق بالعالم، بدك تعلميني كيف بحلقوه؟ بتعرفيش؟ عم صابر. ما في شيء. عم صابر. ولا ما تضلكش تلحق وراي. عم صابر بدي اساعدك. ايه يا دودو خلاص. بدي اساعدك. يا دودو بقول لك، بقول لك بحلق. بدي اساعدك. كل شيء بدك تساعدني بدك تساعدني. هلا ايش بدك تساعديني؟ بدي اساعدك تحلق لها. بس هي حكت لي، اتصلت علي العشب هذا حكى لي تعال انا بحلق، عمو صابر بس يحلق لي. كيف بيتصل عليك العشب؟ قال لي بررم بررم بررم. بدي اساعدك. سوى هيك هشك هشك هشك. ايش بسوي؟ هيك بتصل عشان الهاي هش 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 هيك. شايفه؟ بحلق له هيك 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 هيك، وكل كل العشب الطويل الطويل بدخل جوا هون، شايفه؟ صار جوا. واو، بتعرف انه هذه كثير حلوة؟ حلوة حلوة كثير كثير. جد حلوة حلوة. هاي بزوم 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 بزوم. تبعت خلينا نعمل. يا الله. علمني. أعلمك طيب. بتعصي هون على الكباس، وبتعص عليها هيك، بتشتغل وبتسوي هيك. ما أحلى. طب خليني أجرب. يلا جربي. عص على الكباس. يلا. إذا قرب العيد. قرب العيد؟ تحليل هلا. ايوه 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 يا دودو. ايوه انا اشطر منك عمو صابر. ايوه يا دودو. انا عمو صابر، انا اشطر منك، انا أيوة يا اشطر دودو. منك عمو صابر. شوف ما احلى. ايوه ايوه يا دودو. خربتيها. ليش خربتيها؟ طيب اخر مرة انا بدي اخذك معي. ايوه ها ها ها. عمو صابر بديش العب. ليش؟ دودو. نعم. انت بتعرفيش تحلي، بس انا بعرف احلى لصديقتي العشب هذا. طيب يلا عيد يا عيد، هاي بكره العيد. يلا يلا. اهرب لدودو، اهرب. ايش اهرب لدودو؟ انا بدي اجي معاك. خلص يا دودو انا اللي بدي اسوي. ولا بدي فش بس انا. عمو صابر. دودو خلص. ايه ايه ضيعت لدودو. يا اولاد شفتوا؟ لازم تعتنوا بالطبيعة وتقصوا العشب وتحلقوا له لق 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 لق. ايوه كونوا شاطرين. كونوا شاطرين. كونوا شاطرين. انت من وين طلعتي لي؟ اهرب اهرب يا عمو صابر اهرب. لا انا جيت. انا عمو صابر، انا جيت لهون يا ولاد يا حلوين، بحبكم كثير. اكبسوا subscribe، ايوه، وعلى الجرس كمان. وعلى الدائرة لاخر الفيديوهات. بحبكم، الى اللقاء. عمو صابر برسم على الدفاتر، الولاد بيحبوني وبينادوني شاطر، بحب اكل محشي.